بلدهم. يا ما شاء الله عليكم مش ممكن ده خفيف دمكوا شربات. ادي صاحبة عروستنا الحلوة ده براءة وخفة وطيبة، ونسايم شوق بتهفهف على صاحبتها عنسها حبيبة. ده انا شايف من الليلة دي هنكتب عنها حكايات. يا طيور الحب الليلة رفرف زغرادي في أعيادهم، ده فرحهم وكأنه في الليلة دي هيبقى بلادهم. يا ما شاء الله عليكم مش ممكن ده خفيف دمكوا شربات. ادي صاحبة عروستنا الحلوة ده براءة وخفة وطيبة، ونسايم شوق بتهفهف على صاحبتها عنسها حبيبة. ده انا شايف من الليلة دي هنكتب عنها حكايات. يا ما شاء الله عليكم والله والفرحة تدوم ان شاء الله، ونجيلكوا دايما بإذن الله ونغنيلكوا الله الله. صاحبة جميلة ايوة امرت من بين الناس دول الاميرات، ويا ربي افرحنا بتزداد ونفرح فيكوا انتوا بالذات. يا ما شاء الله عليكم والله والفرحة تدوم ان شاء الله، ونجيلكوا دايما بإذن الله ونغنيلكوا الله الله. صاحبة جميلة ايوه امرات بين الناس دول الاميرات، يا ربي افرحنا بتزداد ونفرح فيكوا انتوا بالذات. مودة ورحمة. يا طيور الحب الليلة رفرف زغرادي في أعيادهم، ده فرحهم وكأنه في الليلة دي هيبقى بلادهم. يا ما شاء الله عليكم مش ممكن ده خفيف دمكوا شربات. ادي صاحبة عروستنا الحلوة ده براءة وخفة وطيبة، ونسايم شوق بتهفهف على صاحبتها عنسها حبيبة. ده انا شايف من الليلة دي هنكتب عنها حكايات. يا ما شاء الله عليكم والله والفرحة تدوم ان شاء الله، ونجيلكوا دايما بإذن الله ونغنيلكوا الله الله. صاحبة جميلة ايوة امرت من بين الناس دول الاميرات، ويا ربي افرحنا بتزداد ونفرح فيكوا انتوا بالذات. يا ما شاء الله عليكم والله والفرحة تدوم ان شاء الله، ونجيلكوا دايما بإذن الله ونغنيلكوا الله الله. صاحبة جميلة ايوه امرات بين الناس دول الاميرات، يا ربي افرحنا بتزداد ونفرح فيكوا انتوا بالذات. مودة ورحمة. ده انتوا صاحبة طول العمر والليلة فرحتوا في وحدة، واكيد فرحتكم جوا قلوبكم حلوة كأنها وحدة. ويا بختكوا ايوه في بعضي، بس اقولكوا انا ايه، خلوا ايديكوا بيديها يلا وشوفوا الدنيا الجاية، وان شاء الله ما يفرق بينكم شيء ابدا انتوا هي. ويا ربي تفضلوا صحبات العمر ما تفتروش بيه. ده انتوا صاحبة طول العمر والليلة فرحتوا في وحدة، واكيد فرحتكم جوا قلوبكم حلوة كأنها وحدة. ويا بختكوا ايوه في بعضي، بس اقولكوا انا ايه، خلوا ايديكوا بيديها يلا وشوفوا الدنيا الجاية، وان شاء الله ما يفرق بينكم شيء ابدا انتوا هي. ويا ربي تفضلوا صحبات العمر ما تفتروش بيه. يا ما شاء الله عليكم والله والفرحة تدوم ان شاء الله، مودة ورحمة. دايما بإذن الله ونغنيلكوا الله الله. صاحبة جميلة ايوه امرت من بين الناس دول الاميرات، ويا ربي افرحنا بتزداد ونفرح